صحة الأحباب، عندنا اليوم في سوق سكيكدة machine à presse، un seul bras، bras واحد électrique تم électricité، la marque Olympique، تخدم مليح، طلع قهوة ما شاء الله. هذيك مليحة الناس اللي يخدموا في الإدارات، الناس اللي عندهم عيادات ولا مكاتب، الناس مليحة جماعة الكازا تاع سوق الخضرة، سوق الجملة، جماعة الخضرة مليحة، جماعة الحوانت اللي يخبوا القهوة، تيك مليحة للناس بزاف ومليحة لبغى الدار اللي يحب القهوة pressée يشوفها في الدار، مليحة تاني. هذه مدايرينها prix négociable 1200. مهتمية 607 80 01 91 89، حي الباص عبو شعور، ولاية سكيكدة.